السلام عليكم الوغش الوغشات، كراكو دايرين؟ لاباس منكم؟ ان تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة ان شاء الله. اش غادي نقول لكم؟ واش نقول لكم صباح الخير ولا مسحوا الخير ولا غادي نقول لكم السلام عليكم؟ كراكو دايرين الوغشات؟ كاين مع الصحة مزيانين، كلشي بخير، العائلة الفاميليا. ايوا نتمنى لكم تكونوا بخير. ايوا الوغشات، شحال من وحده في commentaire كتقول لي فاتي وجده ديري لنا ملي تبغي ترقدي واش كديري، ملي كتنوضي مع ولادك في الصباح واش كديري، واش كتفعلي، واش كتركي. ما الوغشه ها الزيخه، ما طلبتي الا الموجود، حق مولانا ما طلبتي الا الموجود. يلا تابعيني. قبل ما نرقد حبيبتي كنمشي نغسل وجهي ونصلي صلاة العشاء، غادي نصليها après ان شاء الله. كنجي للدوش كنغسل وجهي بهذاك الصابون اللي وريته لكم، واعر واعر، كيتباع في اكسيو، الطب وكل شيء. كندير هاد ال vitamine C الوغشات، واعرة عاوتاني ال vitamine C، حقاش وجهنا ترهل ولا مجلد ولا مبهدل ولا ما بقاش كاع يحشم على عراضو، على هو تمرقل. ها نقول لكم تمرقل الوغشات صافي. المهم درت غسلت وجهي، درت هذاك ال vitamine C. هادشي اللي كنديرو الوغشات يوميا، راه ماشي اليوم، يوميا كندير هادشي، يعني كل ليلة كنضرب راسي السقور، كنعطي نقول ها محايني، ها الفقسه، ها اللي كندخلو في داري كيخرج لي غدار، ها اللي كندير فيه confiance كيخرج لي غدار وما عنديش الزهر. كنضرب في وجهي مزيان، عاد ملي كينشف مزيان مزيان هذاك ال vitamine C كندير هاد ال pommade عاوتاني، كتقلع les taches، تقلع les taches وكتقلع هذوك الا كانت فيك شي حبه كانت قديمة ولا كتقلع داك les taches، كتقلع كلشي. وراها كملت لي وراني كنقلع منها شوية بشويه. حق باباها الكلب ما نخلي فيها زقه، شتو زقه زقه ما نخلي فيها حتى نقبض بالموس وبقى نكرطها مزيان عاد نرميها في الصلاح. المهم راني نديرها قدامكم هكا الوغشات هذه كنديرها يوميا حتى تشوفوا وجهكم صافي، عاد ديروه نهار نهار لا، بحال الماسك هكا كيدير. المهم بعدا واحد الشهر في الاول يديروها يوميا، ملي تشوفوا وجهكم صفا عاد ديروا نهار واه نهار لا. صافي دوك راني ريقلتو امور ديالي الوغشات صافي. دوك الوغشات وهذيك شحال من وحده سولتني على ديك اللي فوق راسي، هذيك الوغشات كترطب الشعر، كنبات بها وكنتهنى، كنبات بها كنطلق شعري وكنبات بها، الشعر كيبقى رطب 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 رطب، يعني ما يتشنكك ما والو، حتى الشعرة كينعسها ويرقدها وكيخليها tranquille. قبلت هذيك بوماده ديال الجابوني ديال الحساسية، ديما كنديرها في يديا لحقاش يديا كاع تشمقو ولا حالتهم حاله بال ménage وتماره وغسل المواعين ودير هادي ودير هادي، كنديرها باش ما يتكمشوش. ملي كنديرها في الصباح كيصبحوا رطبين الوغش والله الا رطب رطب، وكنديروا لك الشنيفات حتى هما مساكين مدقدقين محنين. ومهم هادشي ديما كندير، راني نقول لكم الوغشات. وكندير هادي ريحه عاوتاني جاتني من اسبانيا، هادي ديال ريحه ديال اللحم كتعجبني نديرها، كتلقى الريحة في اللحم هكا، جاتني من اسبانيا كان جابتها لي اختي مسكينه الله يعطيها الخير والخمير. وصافي الوغشات راني كملت وغادي نمشي نضربها بواحد الركده حتى يصبح الحال. وراكم معايا ما عندكم فين تمشيو واخا تعشركم بردي عندكم تمشيو هكا ولا هكا. صباح الخير الوغشات، هذا الصباح الوغشات، هذا الصباح الحبيبات ديالي. دوك صافي كنبدا بالقهوة كنديرها باش من كتغلي بحال بنادم ملي كيغلي المهم باش حتى هي كتفيقني، كنديرها باش من طيب كتعطي الريحة للدار. صافي نبدا بالقهوة، كندير هذاك الغلايه وندير فيها الماء حامي، ندير فيها الماء زعما يطيب، كنرمي فيها شوية قهوة هكا جوج معالق ونص ولا كاع 3 ديال المعالق باش تجي شوية ثقيلة، ما تعجبنيش هذيك القهوة اللي تكون خفيفة. من بعد ان شاء الله عاوتاني الوغشات انا خليتها طيب على خاطرها. شوف عاد فيا رقاد ما كتبش عليكم، وراه عاد فيا هذاك العيا والله محل البارح الوغشات ما رقدتش. صافي هنايا الوغشات انا غسلت وجهي صليت الله يقبل، وغادي نشارك معكم الصباح كي كنفوت انا وليداتي. جابوني درت له ال biberon ديالو، راكم تشوفوا الوغشات درت له ال biberon ديالو، حميت له شوية الماء، درتو له شوية دافي، ما كنعلمولوش هذاك الماء حامي، كنديرو دافي وكنديرو القهوة نديرو الحليب ونبعدو عاوتاني نخليه tranquille. محمد امين عاوتاني كنت غادي نجيب له زعما سميتو الحليب من الثلاجة، راكم شفتوا الكاسرونه في راها ساعة ملي شفت الحليب ما كاينش في الثلاجة، كاين في ال débara يعني راه حامي بلا ما نحمية له، يعني ما راهش في الثلاجة. محمد امين قال لك ماما ديري لي كاشير مع الفرماج. صافي قلت له واه ولدي علاش ما طلبتي الموجود. محمد امين مرة كيبغي شيكولا مع الفرماج، مرة كيبغي كاشير مع الفرماج، كل صبحيه. لحقاش الوغشات ما كرواسو كنت نعطيه بزاف ولدي كرواسو، وخليتو لي في commentaire قلتو لي فاتي وجده. الزبده، نقصي هذاك الكرواسو على ولدك، راه ماشي مزيان صحيا. وانا درت الراي ديالكم الورشات وقبلت النصيحة ديالكم ومشيت. دوك مانيش كنعطيه الكرواسو، دوك وليت نعطيه الخبز. دوك ماني غادية باش نجيب japonais ديالي، قلعت له l'appareil ديالي ديال ولدي، الله يشافيه يا ربي ويشافي جميع المسلمين. قلعت له l'appareil، كتشوفوها قدامكم، غادي نطفيها، كنطفيها احسن باش ما تخسرش ولا صافي. ها هو japonais نايض فيه الحال، طلع له الدم، خصو من ينوض يلقى ال biberon. شوف كهدير دوكا، راه شوفوا راه طلع له واحد الدم ما نقول لكمش، خص ينوض منه حل عينيه يلقى ال biberon. ايوا دوك انا كنلعب معاه، ودوك ولا عاد يضحك شوية ملي شافني نضحك معاه ونزعق معاه. ودوك كنشعلو التلفازه الورشات وكنحطو في الارض، حقاش عندي هذاك تبارك الله هذاك المونكيط حامي مريش، راكم شفتو هذيك هي بلاصتو. وكندير هذيك الكاشه عندي الدار حامية تبارك الله. محمد امين صافي عطيتو ياكل. انا دوك غادي نوجد ليا انا وماماري هذاك الحرشه اللي بقات لي، كنت درتها البارح، بقات لي شوية الفريميجه. هذاك امنو كان جابها حماية مشى لفاس وجا هادي واحد 3 ايام، جا مسكين جاب لنا الباروك ديال كان في اكادير وفوت واحد 4 ايام في اكادير ولا 5 ايام ومشى لفاس. ايوا وماماري مسكين قال له جيب لنا شوية ارقال، وجاب لها شوية ارقال، الله يعطيه الخير والخير يا ربي. ايوا دوك القهوة اللي درتها موماري صافي راه يستنى القهوه. انا قهواني الا ما غليتهاش الورشات راني ما نشربهاش، ما نكذبش عليكم، ما تعجبنيش ديال l'appareil. راني نقول لكم شحال عندي من l'appareil شريتها، شريت شي سته، شي صدقته وشي راه عندي في الديبره حتى نهودو البلاد. صافي دوك راني بغيت، حقاش ولفنا هذاك الغلايه ونغليو القهوه، ولفناها من كنا صغار، يعني حنا ولفنا هكا واخا نمشيو واشنطن ولفناها الورشات، ما كتبوش على ربي. صافي درت هذاك القهوه، دوك راني نحرك فيها. ايوا دوك راني نحك شوية هذاك الراس، ما نقولكوش هذاك ال bonnet الورشات واعر، كنعس به. عندي جوج، عندي واحد في ال rose وواحد في الكحل، بصح غادي نزيد ن commander بزاف منهم، حقا زين الشعر. غادي نوريكم الشعر كي كيولي، حق ربي كيولي ناعم. راني كنشطح شوية بوحدي انا هكا ديما كل الصباح كنضحك ونزعق ونلعب. شوف كي ولا، شفتوا الورشات شوف كي ولا الشعر، ها هو شوف شوف كيولي ما يتخبل ما يطلع السما ما والو. راني بت بيه، دوك غادي نمشي ن commander منه شي ثلاثة ولا أربعة باش نبقى نبدل الورشات. صافي راني دايه الولاد يقراو، يلا صافي شربوا قهوه، ويشرب حليب وحنا شربنا قهوة ورقدنا الامور ديالنا، وتبارك الله صبحت برودة الورشات. والله يسهل عليهم، الله يسهل على وليدات المسلمين كامل الورشات، الله يحفظكم. وهاد صباح البرد، والله الا البرد بزاف، ولكن ضروري. شتي japonais سبحان الله هاد البرودة عينيه كيدمعوا بزاف، كيدمعوا يدمعوا يدمعوا مسكين، ما عندوش المناعه، شوف محيح ما عندوش المناعه، في الساعة كيدمعوا له يمرض في الساعه. ايوا الله يدير التاويل الخير وصافي. والتحيه لكم كبيرة يا احلى الورشات في العالم، نموت عليكم يا العزاز يا الغاليين يا البوبوصات يا الصادات يا البطبوزات يا الزيخات يا الزيخات. هاي الورشات شو البرودة كيعجب، شو البرود، هذيك العمارة الورشات راهم يهدموها، باقي لها اي شوية، شفتوها باقي لها شوية ويكملوها. اي والله يكون خشوش اشجار. محمد امين ها هو شو الدعوة عاد شوية مظلمة شفتو. ايوا باقي لها والو تكمل هاد العمارة. يا ورشات وراكم معايا نمشي نوصل وليداتي. الورشات راني فرحانة، ويا فرحي ويا سعدي، ويا فرحي ويا سعدي، وعندي الورشات يبغيوني، ويا فرحي ويا سعدي، يا عندي الورشات يبغوني. يا ربي حمدتك وشكرتك. بدا مع الصباح الورشات، ما نقولها لكم كي الخرافة، بدا مع الصباح كيجيه cadeau، بنادم مع الصباح 11 كيجيه cadeau. انت روح لهنا ابو طربيشه، 11 روحها بردي، ويا بردي يا بردي، وش هادشي، ويا بردي يا بردي، برد الغدايد واللي ما يبغينيش واللي كراني يا بردي. انا الزيخات اليوم 11 ما نقول لكم. مشيت باش نجيب japonais، صافي جبتو من l'école. واحد المتابعة ديالي مسكينه. عيطات لي تماك، قالت لي سلمت عليا مسكينه الله يعطيها الخير، قالت لي فاتي وجده انت عزيزه عندي وباش كتعجبيني ديما الطاقة ايجابية وكتفرحيني. مال امك ها كتفرحينا كتضحكي كتزعقي naturel، ما فيكش تشيكي ما فيك والو، وكتعجبيني بزاف، وبغيت ندير لك واحد الهدية بسيطة باش نحس بها اني قريبه لك، المهم كتستاهلي. ولي على الصباح يا قلت لها وجيبي ما رواحي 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 لهنا، قلت لها ما طلبتي الموجود. واش واحد يكره ال cadeau؟ بيني وبينكم الواخشات الزيخات، واش كان شي واحد يكره ال cadeau؟ صح ما كيكره ال cadeau. واحد من يبغيك في الله وكيعطيك واحد ال cadeau واخا اي مشوار راه كتفرحي خدا شرك. ما بغيتش نحلها، شوفوا الورشات ما بغيتش نحلها في المكتب مسكينه الله يعطيها الخير. باش نديرها لا ندير هكا بربي شحال زينة مسكينه في المكتب مسكينه، ها هي مسكينه. شكرا الحبيبة ديالي والله يطول عمرك، كما ما تعرفينيش وكبرتي بيا، ربي يحفظك ان شاء الله. والحمد لله عندي الناس يبغيوني، والحمد لله عندي الناس يرعاوني، والحمد لله الناس كيقولوا حاجة زينة في حقي، الحمد لله. والله اختي ça fait plaisir، شكرا بزاف حبيبه ديالي، متابعه ديالي موافيه الورشة ديالي، وشكرا كاع المتابعين كاع اللي كيبغيوني انا، الله يحفظكم الورش والورشات، والتحيه لكم كبيرة. والله الورشات ال cadeau زين، مرة واحد يفرحك بال cadeau راه صعيب، هاد شحال ما جانيش ال cadeau. الورشات جاتني ها هي القرعة ريحه الورشات، هاي مسكينه الله يعطيها الخير، هاي عطيتي قرعه ريحه، هي مبلعه باش ما تقولوش زعما. هاي جاتني قرعه ريحه مسكينه، والله ما بغيتش نحلها حتى نوصل جيت الباب. انا جبت جابوني ها مورايا، غادي نحلها ونطلع للدار باش ان شاء الله نمشي ندير الغدا اليوم. كاين غنمشي ندير البصاره، كاينه البصاره في congélateur، وغادي نخرج وغادي ندير سكالوب، غادي نقلي شوية سكالوب وشوية كفته، وهذا الجابوني نديرو الماكلة ديالو. اش كيدير الشلاهبي؟ ما يخلينيش نفرح بال cadeau 11. واش تا واه بغيت cadeau، هاك هاك يلا هاك هاك يا وليدي، بغيت ال cadeau، امك جاها ال cadeau على الصباح وهاد النهار غيطلع خطا 11 الزيخات والزيخات والزيخات. انا ولدي محيحين اليوم، يا انا كنشوف ال cadeau وانا عيني حوالو. شوف الوحشات cute، على cute 11 والحاضر يعني بالغايب. فاتي وجده جاها cadeau متابعين، شحال تزيد كتجي حلوة. شحال كنتي في اليوتيوب الورشات كيجيو الكادويات، كنقولوا يا علاش حنا ما نستاهلوش الكادويات؟ واش حنا ما نستاهلوش كادويات؟ هاي الورشات الله يعطيها الخير مسكينه. شوف شو الله يزين ريحتكم، الله يزين ريحتكم. واحد الورشات واه. شكرا اختي الحبيبة ديالي، تحية لك كبيرة عزيزه وغاليه، فكرتي فيا، ربي يحفظك ان شاء الله ويطول عمرك. كما كتبغيني انا كنبغيك خدا شرك، ها برديانه يا برديانه كنموت عليك. ها الزيخه خليني نفرح، خليني نحس بالانوثه. ها ولديك خليني نحس بين واحد جاب لي cadeau نفرح، كما كيديروا صحاب اليوتيوبرز كيجيب الكادوات وكيفرحوا. خليني يا ولدي واش خسارة فيا؟ وقول لي واش خسارة فيا ما نفرحش؟ الشيطانه الجابوني ما تغبنيش، خليني نفرح. اسكت ندير لك الريحة حتى انت، واش تغبني حتى انت؟ سكيطه. ماما اختي شكرا بزاف، تحية لك كبيرة عزيزه وغاليه، الله يحفظك كبرتي بيا الله يكبر بيك، وشكرا كاع المتابعين ديالي الورشات كيبغيوني، والحمد لله ما فيها لا شيكي، وحاجه اللي كاينه كنقولها، حاجة اللي كنحطها فرحه كبيرتي، الفرحة زينة، ال cadeau يجي عندك. المهم انا فرحانة الورشات وواحد يكبر بك والله وخير مشواره الحمد لله يا ربي، وفرحانه بزاف، فرحانة بزاف بال cadeau، وشكرا لكم كامل الورشات، الله يعطيكم الخير والخير. واخا كلامتي في ال commentaire ديالكم، في ال commentaire كيفرحني بزاف، وشكرا الورشات. مانيش ندير قلوبه على الكومونتيرات، ماشي ما نجي ندير الورشات الوقت ما عنديش، بصح راني كنشوف الكومونتيرات، وتحية لكم كبيرة الورشات. شتي ولدي حسدني. Japonais وحاسني على ريحه، ما خلانيش نفرح. انا نقول cute وندير هذيك اللقطه، ها والو. يا بلدي يا بلدي يا الوخشات. غنمشي ندوك الوخشات، نمشي ندير الغدا وراكم معايا الوخشات. وباركوا لي، باركوا على ال cadeau، شجعوني باش يجيني cadeau اخر، شجعوني خاطر لكم. شات صافي طلعت japonais راه راقد شويه. هاوني درت شوية سكالوب مع الخبز المطحون، ها هو درت شوية سكالوب راهي تقلى. البصله جبتها من congélateur راها تحمى. هاد النهار الغدا جاني خفيف. المهم البصله ها هي. Japonais كالعادة والعوايد الماكلة ديالو موجوده. تحية ليه، تحية لكم اي الورشات. و mon mari قالك اسيدي مدي لي سكالوب، قال لي قلي لي حتى الكفته، الكفتة درت فيها العطريه كاملة والثومه العطريه كاملة. من نكمل ان شاء الله سكالوب غادي نقلي الكفتة. وهادشي اللي كاين الغدا اليوم ديالنا خفيف ظريف. انا كنموت على البصاره الورشات. ها هما شوفوا كان دايرتهم، شفتوا الورشات ها هما. شو البصاره باقية جوج على شي طرمه درت في الشكاره، كان من نحتاجهم كنجبدهم موجودين بلا ما نطيب. نتوما الحبيبات ديالي واني فرحانة بال cadeau، خاطر فرحانة واخيرا راهم يجوني الكادويات وليت ادي الدنيا. فاتي وجده يا فاتي وجده يا فاتي وجده، ربي ربي يا قلع قلبي يا قلع قلبي. ودائما دائما دائما القهوة، قهوة ديال الصباح الوغشات ما كملتش عليها، ما كنت نبدل لهم وجري جري واني نكمل عليها دروك. المواعين كلشي مغسول، باقي هادشي ديال الاخر خملت كلشي، نقيت كلشي، الصاله حتى هي نقيتها وكلشي. الحوايج راك عارفين الوغشات، هذه هي عندنا حنا مشكلة في المشتى، الحوايج ما كينشفوش فيسع. شوف في رميتهم واش كندير العشية، كندخلهم هنايا كينشفوا. دوك ديال البارح راهم نشفوا حطيتهم، هادو عاوتاني غادي يدور فيهم الهواء وغادي ندخلهم عاوتاني هنايا في الشوفاج باش ينشفوا لي، فهمتوا الورشات، باش عاوتاني ينشفوا. هذه هي المشكلة اللي عندنا حنايا. ايوا هادشي، ودائما كندير شي حاجة باش نتلهى فيها. وراني ها هو خدمي في ظريف. وباركوا لي في commentaire جاني cadeau. شوفوا الحاجة قليله كتجي cadeau كتفرحيها والله. يا خاطر ما خاطر. في الورشات كلشي طاب، هذا البصاره صافي هذه طابت غادي نطفي عليها، ها هي حتى هي كلشي طاب صافي. هادو غادي تمشي نتغدى الورشات عاد نقي حاشاكم هذاك الصليح من يهود mon mari يمشي، من يمشي يخدم يهودو معاه. ومن ناحية الكفتة والسكالوب وشوية باكيط، والله يجعل البركة. وتحية لكم كبيرة يا احلى الورش والورشات في العالم، نموت عليكم. وشكرا شكرا على كلامكم الزين، وشكرا على الحب ديالكم، وشكرا على الحاجة الزينة في حقي.